السلام عليكم، مرحبا بكم كابيكا تي في. كي راكم دايرين مي زابوني حبابي خوتي خواتاتي؟ كي راكم دايرين؟ راكم لاباس؟ اليوم راني فرحان. علاش راني فرحان؟ راني فرحان بزاف. جبت لكم برودوي لو توب دي توب ليكم انتوما هذوك اللي راهم مازال ايزيتو، يقول لك باغي نشري ديمو بصح ابري 6 موا 7 موا يكمل يصالح بروبليم بروسيسور ماشي كومباتيبل 4 كا. اليوم جبت لكم ليبريد 4 كا ميديا سنتر. ابقوا معايا بعد الفاصل. Pour la première fois, fait KBK le produit WeTech. Wesh me produit le Play 2 parmi les meilleurs produits de WeTech. جماعة الخير pour la première fois تاني في الوطن العربي خاصة المغرب وتونس والجزائر غادي نبريزونتي لكم هذا البرودوي. سي ان برودوي من احسن راني عارف راني نقول لكم parmi les meilleurs produits اللي راهم يكزيستو pour le moment sur le marché. C'est un produit غادي نقول لكم غادي ندير بور لا بروميير فوا تاني ان ديبالاج باش تشوفوا كيفاش الاتقان كيفاش خادمينه جماعه ويتك، ومن بعد نروحوا للديزاين والتكنيك واش فيه. ابقوا معايا بعد فاصل. Après le déballage, غادي نهضر على الديزاين. غادي نقول لكم من بوكس شابه نوار كوربو كلشي شبه فيها افيك لا توش هذيك بلو، ولا كوموند زايده النص فيها او بلوس. كي تحل لومبالاج تاعها وكلشي مستب كلشي مرتب تحس باللي سي اون بوكس بروفيسيونيل. ابقوا معايا باش نهضر على لو كوتي تكنيك. اي كونسيرنون لو كوتي تكنيك كامله راني عارف راني نقول لكم كامله سي اون بوكس اللي في هاد لابوكس كاين صوالح اللي ما كاينينش فيهم بوكس اخرى. لا تكنولوجي اللي عندهم ما كانش في تكنولوجي اخرى فيهم بوكس اخرى. تبعوا معايا سمعوا غاية غادي نقول لكم. فيها ثلاثه تاع اليو اس بي، ليكتور اس دي، ميكرو اس دي، ان كارت ميموار ميكرو اس دي تركب عليها. شبيهه ثاني فيها الان ام بي اونطري و سورتي. سمعوا غايه هذا موديولابل تنجم تقلعه، خاطر حنا في الوطن العربي سورتو في المغرب العربي نخدموا بالساتيليت بزاف. في دي بيي اخرين كيما امريكان كندا جابون يخدموا بسيستم اخر يعطوا لا كونيكسيون كابل. يدوموندو موديول اللي يساعدهم هما يتنحى وتبدل الموديول. ستادير اكوا سا تشري اون بوكس من بعد تغرق فيها، جايه ادابتابل بور كاع لو موند. شبيهه ثاني فيها جاك اونطري جاك، هذاك لونطري جاك تاع الانالوجيك طلع لك الصون وطلع لك الفيديو. شبيهه ثاني اونطري انترنت باش نديروا الانترنت تاعنا بالكابل. شبيهه ثاني فيها لاج دي ام اي، وفيها ثاني لونطري اوبتيك تاع الصون روعه باش تخرج الصون طرطق. وشبيهه ثاني فيها الار اس 232 بور لي ميزاجور يادرا. ومن سيربريز لسيربريز دروك غادي نزيد نهضر لكم على تكنولوجي اللي غير هي فيها. هاد لا بوكس لا ميديا سنتر جماعه الخير فيها دوبل ويفي. راني عارف راني نقول لكم فيها زوج تاع لي ويفي. الوغ سمعوا غاية غادي نقول لكم فيها 2.4 جيجا هرتز وفيها لو سيستم 5 جيجا هرتز. جماعه الخير نتوما لي زابوني اللي يبغوا ستريمينغ يبغوا يتفرجوا بال 1080 لا كاليتي اتش دي فول اتش دي. الويفي ما اكسبتيش هاد لا كاليتي، سيتادير يولي كوبي الويفي تاعنا هذاك الناقص بال 5 جيجا هرتز. جماعه الخير ما تعمنش لا كاليتي مطردقه، وراني عارف راني نقول لكم خاطر جربتها وروعه. والويتك بلاي 2 سي اون هيبريد، يعني تاكسبتي دو سيستم سات والاندرويد، يعني جيمني في رحبه. يعني تنجم دير الاي بي تي في يتمشى لك روعه، وتنجم دير ثاني سي سي كام يتمشى لك روعه، اي اون بليس او 4 كا مليحه ولا مش مليحه. وفيها ثاني بوسيبيليتي باش تسجل اوتو ريال فيها، خاطر هي فيها ميموار انتر، فيها 8 جيجا ميموار انتر تنجم تسجل فيها هي
جماعه راني عارف شنو نقول لكم، تنجم تسجل فيها ديريكت هي، وتنجم تسجل في اليو اس بي، دير يو اس بي وتسجل ديريكت بان فلاش ديسك، وتنجم ثاني تسجل بلا كارت ميموار، وتنجم ثاني جماعه الخير راني عارف شنو نقول لكم اكسبتي ان ديسك دور، يعني سون اليمونطاسيون تبرونشي هي تعطي الاليمونطاسيون وتسجل ديريكتومون في الديسك دور تاعك. ومازال بزاف تاع لي سوربريز فيها، مازال لي سوربريز، غير لي سوربريز فيها لو تايم شيفت. عباكم شنو التايم شيفت؟ يعني تكون مهني مكسل تتفرج فيه فيلم يعيطوا لك قال نوض تتعشى، ولا عيطوا لك صحابك دير بوز في هذاك الفيلم يقعد يقارح فيك حتى تولي وتعاود دير بلاي وراك تتفرج مهني. شابه ولا ماشي شابه؟ او بليس يا جماعه سيت اون بوكس 4K، راني ناكد ماشي كاع اللي مكتوب 4K يدير لك 4K، هذه سيت اون بوكس ريالمون 4K اون الترا اتش دي. مليحه ولا ماشي مليحه؟ وبوغ لي جو جماعه الخير اللي يبغوا لي جو، على بالي كاين بزاف تاع لي زابوني يبغوا لي جو، فيها بروسيسور كواد كور 2 جيجا د رام يطلعوا لك كاع لي جو اللي راهم في قلبك، تنجم تلعب اليس تيليشارجي بلاي ليست وطلع. يا كل شيء كاين اون بليس جماعه. الويتيك عندهم من مانات، تدخلوا للسيت تاعهم تشوفوها تنجموا تكوموندوها، سيت اون مانات روعه تلعب لازم تكسل صوفيل مهني. والويتيك ثاني واش فيها كودي اوفيسيال جماعه، تدخلوا للسيت اوفيسيال تاع كودي تشوف من تحت تلقى ويتيك بارتنير اوفيسيال. راني عارف شنو نقول لكم، سيتادير كودي يطلعوا لكم كاع لي ميزاجور اوفيسيال تاع كودي اوفيسيال، يعني كاع لي فونكسيون اكتيفي تاع كودي في الويتيك. وكودي تعرفوا قيمه كودي، روعه كودي، اللي ما راش يسيه تسيه في ويتيك تهبل. والويتيك جماعه بلاي 2 على بالكم باللي بارتنير مع هاد لابليكاسيون اللي الناس خسرت دراهم كبار تشري في تيلي سامسونج ال جي ولا سوني برافيا باش اكتيفي سمارت تي في. هاد لابليكاسيون اللي الناس كاع تعشق فيها وتموت عليها تبغيها. الوغ جماعه الخير هاد لابليكاسيون تمشي في الويتيك، تنجم تانستاليها نورمال، تعطيك لادريس ماك وتكونيكتي ديريكت. اي لا بلاي 2 لا ويتيك فيها غارونتي اون اني بيس اي مان دوفر. جماعه الخير باش تعرفوا سي دي بروفيسيونيل، عندهم ثاني فوروم، عندهم سيت شباب بزاف تدخلوا له، سي دي فري بروفيسيونيل. اون بليس عندهم فوروم، شا قلت لكم عندهم فوروم تدخل تكتب عندك كاع لي لونغ، تنجم كاين دي زانجينيور تكتب لهم واش تبغي، دي زانجينيور يجاوبوك في البلاصه. يا درا ويتيك شباب ولا ماشي شباب؟ اي بوغ لا كوموند ها هما لي تيليفون تاعهم. ديستريبيسيون في كاع لو موند، عندك المغرب، الجيري، تونس، فرنسا، بارتو، واصل حتى للدار. فيسبوك تاعهم تنجموا تكونتاكتوهم يوصلوا لكم حتى للدار. سي ان برودوي روعه. ليسونسيال تعالوا في روحكم. واش نديروها كادو بور لي زابوني؟ والله لا تستاهلوا مي زابوني، نبغيكم نموت عليكم. هاد لا بوكس لو 31 ديسمبر واحد فيكم تدخل عليه العام الجديد بويتيك بلاي 2 بصحتكم. اللي غادي يربحها وشوف والله لا دعوت الخير عليه، خاطر منها غادي يريح ما يزيدش يهضر على ديمو بروبليم كوبا. مهني ليسونسيال. ما تنسوش ديروا جيم في فيسبوك وديروا جيم ثاني كاينه ان بوست في يوتيوب، وما تنسوش ثاني بارطاجوا ماكسيموم، جاوبوا على لا كيسيون. غادي نديروا اون كيسيون صغيره، وما تنسوش الحاجه المهمه هنا كليكي هنا دير ابوني في هذا هنا في كابيكا، ها هي دير ابوني باش كاع الناس تعابوني في لاشين، خاطر انا عائله. ميرسي بوكو، تعالوا في روحكم. ويتيك باي باي.